حب بطريقة مغايرة. أنت انتظاري واعتصار الجفن، لي في ناظريك مسافة وعلي ضبط القلب، تفخيخ الرسالة بالسؤال، إليك أرسلها الطيور بفرحتي، ومن الحقول تجيء رائحة الطريق، وبيننا ما كان يمكن أن يكون، وفي الذي قلناه أكثر. هكذا تستوطن الأحلام آهاتي وصوتك، هكذا تتفرغ الدنيا لتنسيق الحديقة، والشتاء مدينة معزولة، والنار تلمع في المواقد من بعيد. هكذا لو مرة أخرى ننادي في الظلام أن اسمعينا يا تلال الشمس، واسقينا يا نبيع الندى حتى نفيق من الظنون. حبيبتي، لون الجدار الآن لون الموج، صورك بات أعلى من نخيل الحي، والصور التي أرسلت تبقي لي هواء ناعما، وليك قبلات واسماء الشجر.